البنت دي بعد ما بتعمل شعرها بتقول لها ايه اللي انت عاملاه ده عشان ما تدفعش الفلوس، وبتدخل امها بالصدفه وبتقول لها بتزعقي ليه، وبتقول لها عشان عملت لي قصه غير اللي طلبوها خالص. ولما بتبص في الصوره بتلاقي ان هي عملت نفس القصه، وبتقول لها انا عارف ان بنتي بتعمل كده عشان ما تدفعش ثمن الكوافير، وبتقول لها انا لعوتها على كده عشان دلعتها، وبتقول لها انت هتشتغل هنا لمده شهر ومش هديك فلوس عشان تحس بالناس، ولو عرفت انك ما اشتغلتش في يوم مش هدخلك البيت. وتاني يوم اول ما بتروح تغسل شعر البنت بتشم عشان الميه ساعه وبتفضل تشم فيها، وبتقول لها انت اكيد من البنات اللي بتتعامد على فلوس اهلها. وبعد ما بتحط الشامبو زميلتها في الشغل بتقول لها انت حطيتي من الصبغه. ساعتها البنت بتسمع وبتفضل تزعق وبتقول انا غلطانه اني جيت عندكم. واخر اليوم بتلاقيها عماله تعيط وبتقول لها بتعيطي ليه، وبتقول لها هي فعلا عندها حق وكل كلامها صح، فبتقرر تعلمها واحده واحده على شعرها هي وبتبقى شاطره. وبعد ايام بتعمل شعر البنت اللي شتمتها، والبنت بتفرح جدا بالقصه دي وبتديها كمان بقشيش ليها، وبتقول لها الناس بتشكر فيكي جدا ولو ما فيش غيرك بيمشوا، وبتفرح جدا بالكلام ده. وبتدخل امها وبتقول لها الناس كلها بتشكر فيكي، وبتقول لها لو عايزه ترجعي حياتك الطبيعيه ارجعي، بس البنت بترفض وبتقول